راسي. وهاي طلبات الغالي امير عقرب. شلون اعلمك الحنية خاضة بالقوة هي شوقت ناوي ترد لي، ويا غيبتك طالت علي. ايه ويا غيبتك طالت علي، قلبي نار الله وكيلك، قلت كم يوم واجيلك، صار مدري شقد دخيلك، ويا غيبتك فرقة. علي. النشر والتوزيع الشبكي أكرم المايسترو. شلون اعلمك الحنية خوفة بالقوة هي شوقت ناوي ترد لي، ويا غيبتك طالت علي. ويا غيبتك طالت علي، يعني ما تشتاق مرة، قول بين وبين عشرة، راح ذاك الحب يا حسرة، ويا غيبتك طالت علي. ويا غيبتك طالت علي. ويا غيبتك طالت علي. حالي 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 حس بحالي يا الغالي، انا بعدك عدم حالي. حالي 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 حس بحالي يا الغالي، انا بعدك عدم حالي. حالي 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 وشلت روحك الدنيا وعطاها يعني بيا، يعني ترضى للهدية، ويا غيبتك طالت علي. ويا غيبتك طالت عبودي. علي. ايوه علاو علاو ولك عباس. هلا بيهم عباس. عبودي لك عباس خويس. إدارة الإنتاج لهذا العمل أكرم المايسترو. يعني ما تشتاق مرة، قول بين وبين عشرة، راح ذاك الحب يا حسرة، ويا غيبتك طال علي. ويا غيبتك طالت علي. قلبي نار الله وكيلك، قلت كم يوم واجيلك، صار مدري شقد دخيلك، ويا غيبتك طال علي. ويا غيبتك طال علي. حالي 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 حس بحالي عموري، انا بعدك عدم حالي. حالي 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 شلت روحك التبيه، مع التهم اللي على دي، يعني ترضى للهدية، ويا غيبتك طال علي. ويا غيبتك يما عباسي ولس. ايوه ايوه يلا شيشي خشب خشب عباس علاوي اولك اولك اولك. ولك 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 عباس. ابو تشير. إدارة الإنتاج لهذا العمل أكرم المايسترو. دور عليك. شنو هذا؟ ايوه عبيد. الله او تدري انت هالموضوع طلعني من بالك، اتعب علي يا مال واتجازى بهمالك، لا تظن حن واشتاق اصلا ولا بحالك، وعيب ارجع الانسان كل شي ما يستاهل، ماكو درج بالعين ويرجع النازل، طيتك مجال هواي حبك طلع فاشل، طيتك مجال هواي حبك طلع، اي ما ظل شي بعد اخسره، بدك بعد ما اجبره، بدك بعد ما اجبره، وصدق نسيتك، لا تنصح وما تنصح، عفتك لين ما تنصلح، لا احكي منا للصبح ما تصفى نيتك، ويلا انتهى الموضوع طلعني من بالك، اتعب علي يا مال واتجازى بحالك، لا تظن حن واشتاق اصلا ولا ايوه شنو ايوه. إدارة الإنتاج. الإنتاج لهذا اكبر العمل غلط أكرم سويت من المايسترو. كبرت حجمك، لا ما اصدقك روح ما تحس على دمك، لك لو هوا يصير انا ارفض اشتمك، لو تسوى ظل وياك على الحلوة والمرة، بس ايش تفيد لو غير انت ما تسوى، حاولت اغير بيك بس هي مو قوة، حاولت اغير بيك بس هي مو. هذا القرار احسن ترى، مثلك بعد ما اجبره، مثلك بعد ما اذكره، وصدق نسيتك، عفتك لان ما تنصلح، شقد تنصح وما تنصح، لا احكي منا للصبح ما تصفى نيتك، ويلا انتهى الموضوع طلعني من بالك، اتعب على يا مال وجازة بمالك، لا تظن حلو اشتاق اصلا ولا بحالك، لا تظن حلو اشتاق اصلا ولا بحالك. اسمع اسمع، هاي تحية الملوك.